ألف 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 مبروك للشعب السوري على الفرحة وعلى الخبر الحلو اللي هز دول العالم هذا اليوم. اشهد يا تاريخ، يوم 8 ديسمبر 2024، تاريخ النصر، تاريخ العزة، تاريخ الفرحة في كل البلدان، مو بس على الشعب السوري. كوني كمغربية كتير فرحت لكم، وإن شاء الله الله يديمها فرحة عليكم. شفت كتير ناس بيرجعون يشوفون أهلهم بعد انقطاع سنين وسنين، أسرى بيطلعون من السجن، ناس مسوية مظاهرات، مبسوطين فرحانين بالنصر. رب العالمين مو عليه هين إنه يوقف كل الحروبات، لا، أي شي من عند رب العالمين فيه حكمة إلى وقت محدد. فأمبارح الشعب السوري كان جالس مو عباله أي شي، يعني ما أحد مفتكر إنه رح يجي الصبح ويكون فيه النصر. يقول للشيء كن فيكون، إن الله يمهل ولا يهمل. تفتكروا إنه رب العالمين بيشوف كل هالأشياء بتصير، وتفتكروا إنه رب العالمين حابب يشوف عباده في هالحالة؟ لا، كل شي له حكمة، كل شي بوقته، كل شي عند رب العالمين مسجل، وكل حاجة ليها حكمة. في أيام بتكون غيوم وضباب وشتا ورعد وبرق، في اليوم اللي بعده بتصير شمس. سبحان الله العظيم، قادر على كل شيء، قادر يبدل حال بحال. بالنسبة للناس اللي بتعاني من كرب، بالنسبة للناس الحزينة، بالنسبة للناس اللي عليها هموم ومشاكل، شوفوا قدرة رب العالمين في دقيقة يقول لها كن فتكون. سبحان الله العظيم. فألف ألف ألف مبروك للشعب السوري على الخبر الحلو، وإن شاء الله الفال للبلد الثاني، غزة وفلسطين ولبنان وأي بلد فيها حرب يا رب العالمين. فأنا بس جيت أقول مبروك للشعب السوري وأعبر لكم عن مدى فرحتنا بهالخبر الحلو. فرحنا وياكم مثل ما بكينا وياكم، والله يجعل أيامكم كلها فرح وسرور ونصر وفخر وعزة، والله يجعل أيامكم كلها تكون منورة وترجعوا تعمروها إن شاء الله بإذن الله مثل ما كنتوا زمان. ومبروك لكل الأسرى اللي طلعوا من السجن، ألف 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 مبروك. ضحكتكم عندنا بالدنيا. كمغربية بقدم لكم تهاني الخالصة على النصر اللي حالفكم ابتداء من اليوم. رحمة رب العالمين كتير كبيرة وفايقة الحدود، يعني والله العظيم، يعني أي واحد يائس في هالدنيا، أي واحد بيمر عليه مشاكل وهموم وبيقول إنه ما ليها حل، بالعكس شوفوا رحمة رب العالمين بيوريها لكم، بتشوفوها بعيونكم، بتلمسوها. يعني في لمح البصر كل شي تغير، في لمح البصر البعيد عن أهله صار قريب، المسجونين صاروا برا السجن، أي شي، أي شي يعني ممكن يتغير في لمح البصر. بس أحسنوا الظن بالله رب العالمين، أحسنوا الظن بالله رب العالمين. في ناس كانوا راح ينعدموا اليوم بتاريخ اليوم، عم يقولوا في الفيديو بيقول إنه في اليوم كان تاريخ إعدامهم هم وأكثر من 50 شخص، ورب العالمين يقول للشيء كن فيكون. الناس اللي قانطة من رحمة الله، الناس اللي ما عندها يقين إنه هاي بس غمامة وراح تعدي، شوفوا رحمة رب العالمين بشنو صاير بالشعب السوري. مرة ثانية ألف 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 مبروك ليكم، وهي فرحة لنا كاملين مو بس للشعب السوري، لأنه حزنا معاكم وبكينا معاكم وإجا الوقت لنفرح معاكم. ألف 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 مبروك.